السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم قناه افكار بسيطه وشهوات اليد مع ايمان. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الحلوه سهله وكتوجد في ساع بالمايزينا، ما فيهاش الدقيق وكتجي زوينه بزاف، وكنديروها بجوج انواع، واحده بالشوكولا وواحده بالشوكولاط الابيض وواحده بالشوكولاط الكحل. على بركه الله. المقادير عندنا هنا: خديت النشا، خديت ديال العبار، خديت كيلو لاروب ديال النشا ديال العبار. الا ما لقيتوش خذوا الباكيه، مهم كيلو لاروب ديال النشا. هنا عندي شوكولاط ابيض وشوكولاط الكحل قاله، كدير 10 دراهم الباكيه. عندي وحده خماره وحده الزا ديال الفاني، غنديروا خماره وحده فيها فلون ديال الشوكولا، فيها جوج بيضات درجه حراره المطبخ، فيها كاس ديال الزيت وكاس ديال السنيده، وعندي هنا رابعه ديال الزبده ديال العبار. وهنا عندي الكاوكاو حمرته وهرمشته شويه، وهنا عندي واحد المعلقه ديال الكاكاو، وهنا عندي الكوك اللي غادي نفند فيه في الاخر. على بركه الله كناخذوا الزبده حتى هي تكون درجه حراره المطبخ باش ما تعذبكمش، ما تكونش ديجا كانت في الثلاجه. غندير معها واحد شاصيه ديال الفاني، وغندير قريصه ديال الملحه، ضروري كنديروها في اي حلوه، في اي كيكه. كنزيدو داك الكاس ديال السنيده وكنخدموه مزيان حتى تولي بحال البوماد. ديك الساعه كنبقاو نزيدو العناصر الاخرى بشويه بشويه. كما كتشوفوا بعد ما خدمنا الزبده والسكر والفاني كنضيف دوك جوج بيضات وتنخلط عاوتاني. كنخلطوها مزيان. من الاحسن الزبده تكون كانت تحيدوها من الثلاجه وتخليوها في المطبخ باش ما تعذبكمش. انا عذبتني شويه حيت كانت شويه بارده. هنا ضفت كاس ديال الزيت. الا بغيتو تضوبلوا المقادير، بغيتو ديروا كميه كبيره، ضوبلوا المقادير صافي. هنا كنخلط كل شيء مزيان حتى كنحصلوا على كريم. كنستمروا فحال هكا حتى كيتجانس لينا العناصر كامله اللي خلطنا، وكنبداو نضيفوا فيه النشا بشويه بشويه. كنخلطوها بشويه لانها كطير خفيفه باش ما طيرش لينا. مهم هاد كيلو لاروب جمعت ليا العجينه كامله، وكنضيف ليها خماره وحده. خماره ما كندير فوق جوج لان غتنفخ لينا بزاف وغتشق، وحنا ما بغيناهاش تشق لينا.
ما كتشوفوا معايا هنا غنضيف ديك شاصيه ديال الخماره، غادي نغربلوها وغادي نستمر نجمع العجينه حتى نجمعها مزيان، وديك الساعه غادي نقسمها على جوج. هنا بعد ما قسمت على جوج غادي ناخذ لاطه غادي ندهنوها ولا نديروا الورق ديال المطبخ، غنبداو نكوروهم بحال هكا ولا ندهنوا الطاوه بالزيت وندخلوهم نشعلوا عليهم من التحت حتى كيطيبوا. عاد كنشعلوا عليهم من الفوق كياخذوا داك اللون الذهبي، ما خاصهاش تحمر لينا بزاف لان غنفندوها في الشكلاط الابيض. من الاحسن حتى نساليو الكميه ديال الحلوى البيضاء، هذا نبداو في الكحله باش ما تعمرش لينا العجينه الاخرى. صافي كنكورو بهذه الطريقه ويكونوا نفس الحجم كيجيونا متساويين حتى كنساليو وكندخلوها الفران. كيف ما قلت لكم نشعلوا عليها من التحت حتى كطيب، هذا كنشعلوا عليها من الفوق. وبالنسبه للناس اللي عندهم فران ديال البوطه كنديروها الفوق وكنشعلوا عليها من التحت، هذيك الساعه هذا كنشعلوا عليها شويه من الفوق وكنخرجوها. نخليكم مع الفيديو حتى نسالي. كيف ما كتشوفوا انا بعد ما ساليت دخلتها الفران، ها هو هذا هو الشكل ديالها. كيف ما كتشوفوا كنطلع على الفوق لكانت الفران ديال البوطه ونخليوها طيب. هنا كناخذ العجينه اللي بقات ليا غادي نضيف ليها داك الفلون ديال الشوكولا، واللي كيبغي نيسكافي يدير فيها النكهه ديال نيسكافي حتى هي، وغنديروا الكاكاو المر، اللي بغى يدير حتى الشوكولا كاكاو ديال الشوكولا حتى هو كيجي زوين بزاف. صافي وكنجمعها حتى هي وكنكوروها بنفس الطريقه، وبنفس الطريقه كندخلوها للفران حتى هي كطيب لينا من التحت، عاد كنشعلوا عليها من الفوق. كما كتشوفوا الحلوى الكحله ضروري ردوا معاها البال، كتبان لكم ولات فيه هاد اللون راه طيبه من الداخل.
وكتجي ما كتجي فتيه بزاف لان فيها غير نشا. كنتمنىكم تجربوها، جات زوينه بزاف. هنا كناخدو كاسرونه كنديرو فيها بول ولا كنديرو شي زلافه كبيره، غنضيف ليها الشكلاط الابيض. من الاحسن نديرو في باماغي لان ونبقاو نخدموه هو في كاسرونه الماء سخون تحت منه باش ما يقصحش لينا الشكلاط. هنا كيف ما كتشوفوا بعد ما داب كنخليه تحت منه الكاسرونه وكنفندو مزيان في الشكلاط. عفوا كنغطسو في الشكلاط وكنفندوه في الكوك. اللي ما كيبغيش الكوك يمكن ليه يخلي يديرها في شكلاط ابيض، من بعد يعاود يخشيها عاوتاني في شكلاط ابيض ويزوقها بخطوط كحل ديال الشكلاط الاسود، حتى هي كتجي زوينه. لكم الاختيار. هذا هو الشكل ديالها. صافي كنستمروا بحال هكا حتى كنساليو. هنا عندي شكلاط كحل حتى هو درت ليه نفس الطريقه. وهنا درت ليه الكاوكاو اللي كنت حمرته من قبل وطحنته، كنخليه بالقشره ديالو. الا بغيتو ديروا اللوز ديروه. صافي حتى هو كنغطسو داك الشكلاط وكنخليه الحلوه وكنخليوها واحد شويه تشرب، وتنحطوها تحت، نحطوها فوق بابي كويسون ولا كنديروا شبكه ونحطو تحت منها، وكنستمروا بحال هكا حتى كنساليو. وهذه هي الحلوه ديالنا ديال النشا ولا المايزينا. المهم كتجي زوينه بزاف وكنتمنىكم تجربوها. واسمحوا لي بزاف لا طولت عليكم الفيديو، وتنتمنى الحلقه ديال اليوم تعجبكم وبالصحه والراحه.